السلام عليكم يا شباب، هي طالعين بال camp، طالعين لحق نسحب مصاري قبل ما تسكر الماكينة. لأن نزلوا لنا مصاري، نرجع ال camp نشوف ايش نطبخ ايش نسوي، الله اعلم. ما راح نتمرن اليوم لاني اسد اجره مضروبة. باذن الله نرجع نتمرن على تيسير الله. ال camp يا شباب بعيد من المسكليت تقريبا حوالي ربع ساعة. كل الاشارات يا شباب شلون؟ تكبس الزر، استنى فتحت الاشارة خلاص بيمشي. شعور حلو على الحلال. طلع بس كبستين. عنا الجو اليوم مشكل ملون، مرة شوب مرة برد مرة عادي، مشكل ملون مشكل ملون. ما نزلت لكم الفيديو بكون عبيت بشي بسكليت انا او طمشت بشي واحد. ان شاء الله بدنا نحاول نصور لكم فيديو vlog بشكل عام يعني عن المنطقة اللي نحن قاعدين فيها، بس خلي اسد يتحسن، ما عم يحسن يطلع من البيت ابدا. خلي ان شاء الله يتحسن ونرجع الملاعب، نرجع التمارين، نرجع كل شيء. دائما هيك خط البسكليتات دائما هيك بده نص يتعدى، ما بصير اطلع من هون ومن هون، بدي اوقف على الدور جبالي. طلع هون الدور لاب موزي داي واقف اقسم بالله على الدور. لو مستأجر سيارة احسن لي من هون، ما طالع بسكليت. يعني يضل معي 10 دقايق و700 من هون 15 دقيقة، يا بدي شد لها يا راح اليوم كله على الفاضي، ما عاد فيني اسحب مصاري. والله بس والله ما بحكي احسن شيء. بسكليت وهي الاكشن يا شباب. نسحب مليان 2050 ماكينة، بس انا هذيك ماكينتي هيك هذيك. مش يوم يوم انا بعدو لك، بس لازم ما نخبركم على المبلغ لانه شيء ضروري، شيء خاص. هون هيك ناخذنا شيء نشربه، شيء نشربه، شيء نشربه، energy وحده، شيء نشربه، بدنا شيبسات شيبسات. جانب لمرة وحدة بس في العالم، ما نشيل بايدينا وندور هون بقى، بدنا معلبات كل شيء. ناخذ واحد صغير، ناخذ ربوع 3 يورو، الله لا يسامحكم والله كثير. اعطينا هيك ايه، ما لازمنا شيء نحن يعني، ما بدي شيء ضروري، بس انه دخلت ودخلت عشان ما ارجع، اذا لزمنا شيء ارجع. يعني كان بدنا قداحة جبت، كان بدنا بصل جبت، قلت اجيب من هون من هون، بجيب هلا احسن ما ارجع كل شوي، كل يومين ثلاثة بنرجع كله تمام. بس بضل اتفتل، مو صار معي مصاري بدي اتفتل اجباري، هلا صار هيك حكوني المصاري. اخذنا بطاطا وبس نفس وثلاثة energy لحد الان ما اخذنا شيء، متوقع حوض هيك وزيادة. شنتاي خلصنا من الكارت، احنا طالعين على البيت تاني معهم. اخيرا لك جوا طولت انا كثير اني ما عاد اعرف استخدم الماكينة، وهنيك الدفع عندهم هون يدوي، يعني موظف موظف يجي يقول لي ادفع لي ما ادفع لي، ما في، تدفع انت لحالك. هاي الاشارة. خلصنا من السور، انا طولت جوا لاني ما بعرف استخدم الماكينة. انا بالعادة بجي لهون بس بسحب مصاري، يعني ما بشتري. شغالي تبغى اسحب من الماكينة مصاري وحط وبدك تدفع لحالك وهي ألف قصة كلها اتركها واطلع، ما عاد ارجع لهون غير اسحب مصاري، اذا بكون ميت عطش انيت ما عاد اشتري من عندهم. ضليت ساعتين جوا والله العظيم. يا شباب صارت تنزل مطر وسوينا كان حادث علي بالحلال، كنت وصلت على مرسين رجعت تركيا، كانت طبشة سيارة حطتني بشيو بدير الزور، ليه بالشحاطة انا عم دعس وبدي اصور، قام سحبت الكاميرا وهيك بدي اصور، قام ما منتبه وبشيو مرت سيارة من قدامي. والله العظيم كنت وصلت لمرسين رجعتني على تركيا. بلشت الفيديو كان الجو شوب، يعني كانت في شمس، هلا بسرعة هيك صارت زخ مطر وصارت الارض زحليق، اقسم بالله شيء بيخليك تطلع تلبس مثلا نص كم شورت وكنزه، نعم بتطلع برا بتمشي نص ساعة ساعة تحس كيف طريق مطر، بتصير برد، بدك تغير الاغراض يا زلمة، اقسم بالله ما بعرف جو مخربط. وصلنا يا شباب. السلام عليكم. معه معي اقسم بالله انشقيت على الطريق، انشقيت على الطريق يا شباب. وقت النسكافيه السهر. كثير اليوم. نسينا الشغلة نشربها هلا. نصيحة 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 الكل يشتري منه. نروح على ال Lidl تاني نعبي مي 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 على اول. ها 3 دقايق 4 دقايق لبين ما اوصل لي مصاب. الله يعينك. الغرفة عنده بكره مقابلة. اسد الله يعقوب عنده بكره مقابلة في IMA. ما نظفنا شيء اليوم، تعبانين اقسم بالله، ما قتنا ما عم نطلع نتحرك. اسد الحبيب كيفك يا استاذ؟ ورجينا ثاني يا محمد. بس بقى احط لنا المكونات على النسكافيه وعلى الديسيه، معهم نسكافيه وكابتشينو. عبى الدنيا كلها، عبى الدنيا كلها، دلق وحط وساوى وكب. يا الساوي يا الساوي. شباب قلنا وصل معكم لنهاية الفيديو. يعني بس عم نزل كل يوم فيديو عادي لاني استاذ هذا اليوم بالفيديو مضروب. طلعت طاوي. رجعنا على السوا مثل كل مرة عشان نطلع نسوي vlog على السوا. نزل عادي عشان ما نقطع، يعني واحد بدايته جديد واذا قطع ما حلو. ان شاء الله بنرجع لكم فيديوهات كويسة. شدوا الهم. شدوا الهم، ما ضلنا بالمشتركين وصاعبين ان شاء الله. وبنشوفكم على خير في فيديوهات تانية. وكان معكم محمد والخرب الدنيا اسد، ومع السلامة.